الله معكم أحبائي. منذ أكثر من عامين تغيرت صورة الحرب البرية جذريا. لم تعد معارك الدبابات كما كانت في الثمانينات أو التسعينات. المسيرات، أنظمة الحرب الإلكترونية والصواريخ الدقيقة أعادت رسم مشهد المعركة. وفي خضم هذا التحول برزت الدبابة الروسية تي 90 ام كرمز لعودة الدبابة الروسية إلى الواجهة. قائد القوات البرية الروسية أعلن صراحة المعدات المدرعة الجديدة أظهرت فعالية عالية في ظروف القتال الحقيقي. لكن ما الذي يجعل هذه الدبابة تختلف عن كل ما سبقها؟ وهل تستحق فعلا لقب أفضل دبابة في العالم كما وصفها بوتين؟ دعونا نبدأ من حيث يمكن قول تبدأ القوة في تصميمها والفلسفة الخاصة بها. الدبابة 90 ام ولدت من رحم مشروع تي 72 الشهير، لكنها لم تحتفظ منه سوى بالهيكل الأساسي. كل شيء آخر تغير. الحماية أعيد تصميمها بالكامل. نظام إدارة النيران صار رقميا. الرؤية الليلية تعمل بالتصوير الحراري. والمدفع الرئيسي 125 حصل على نظام تحميل آلي جديد يمكنه التعامل مع ذخائر خارقة طويلة الطول بقدرة اختراق تفوق 800 ملي من الفولاذ المتجانس خلف الدروع التفاعلية. وبينما تحتاج دبابة مثل ليوبار 2 الألمانية وتشالنجر 2 البريطانية إلى فرق صيانة متخصصة، فإن التي 90 ام صممت لتكون محاربا متواضعا في الميدان، تعمل في الطين في البرد وتحت القصف المستمر دون أن تنهار لوجستيا. لكن العنصر الحاسم هو الحماية الديناميكية. تلك القرميدات التفاعلية التي تعطي البرج والجوانب ليست مجرد دروع إضافية، كل واحدة منها تحتوي على شحنة صغيرة تنفجر في اللحظة التي تلامسها قذيفة خارقة للدروع لتفجر طاقتها المضادة في الاتجاه المعاكس. ريليكت تتفوق على الجيل القديم كونتاكت 5 وتوفر مقاومة أفضل بنسبة 40% ضد القذائف الخارقة و60% ضد القذائف الحرارية. أما منظومة أرينا أم للحماية النشطة فهي بمثابة درع خفي يتعامل مع القذائف قبل أن تقترب. راداراتها الصغيرة تلتقط التهديد وتفجر شحنة دفاعية لاعتراض مقذوف في الهواء. إنها الدبابة التي لا تنتظر الضربة لترد، بل ترد قبل أن تضرب، هكذا قيل عنها. فيما يتعلق في الميدان أعطت إن أمكن القول هذه الميزات ثمارها. القادة الروس العائدون من الجبهة وبحسب بعض تقاريرهم يطلبون فقط التي 90 ام في وحداتهم. حتى ديمتري ميدفيديف تحدث عن الجنود يثقون بها أكثر من أي دبابة أخرى. ويروى أن إحدى هذه الدبابات أصيبت برقم مضاد للدبابات في منطقة زابوروجي في العام الماضي، لكنها استمرت في القتال بعد دقائق، ما دفع بوتين لوصفها بأفضل دبابة في العالم. ربما في الغرب ينظر إلى هذا الكلام على أنه دعاية، لكن من الناحية التقنية ثمة ما يبرره. تي 90 ام ليست فقط قوية النيران، بل أيضا مرنة في الحركة. والمحرك في 92 اس 2 اف بقوة 1130 حصانا يمنحها سرعة تصل إلى 60 كيلومتر بالساعة، مع قدرة على المناورة في تضاريس وعرة لا يمكن لأبرامز الأمريكية الثقيلة أن تتحرك فيها بسهولة. إضافة إلى ذلك، فيما يتعلق بالتي 90 ام لم تكن وحدها في ساحة التطوير عند القوات الروسية. القوات الروسية البرية أدخلت بشكل متزامن طبعا مركبات وعربات بي ام بي 2 ام المطورة مزودة بأحد الأبراج الذي يحمل صواريخ كورنيت طبعا الحرارية ومدفع 30 ملي ونظام رؤية حرارية متكامل. كما انضمت بي ام بي 3 المقاتلة متعددة الأدوار مع مدفع مزدوج 130 ملي قادر على ضرب المشاة والتحصينات وحتى المركبات الخفيفة. أما ناقلة الجنود بي تي آر 82 اي فتلقت تحديثات على مستوى الاتصالات، الملاحة الشبكية، وأنظمة الحرب الإلكترونية لتتكامل مع الطائرات المسيرة الروسية في شبكة واحدة تسمح بتبادل مباشر للبيانات بين الميدان وغرفة القيادة. بهذه الطريقة
لا تتحرك الدبابات وحدها، بل ضمن منظومة قتالية مترابطة أشبه بخلية عسكرية ذكية. لكن نتحدث أيضا بلغة الأرقام، فوفق تقارير الصناعة الدفاعية الروسية ارتفع إنتاج دبابات تي 90 أم بنسبة أكثر من 60% في عام 2025 مقارنة بعام 2023. المصانع التي كانت تنتج بضع عشرات من الدبابات شهريا باتت الآن تضخ مئات، وهذا ليس صدفة. فبعد العقوبات الغربية أعادت روسيا تنظيم سلسلة الإمداد محليا، وفعلت شركات فرعية لتأمين مكونات إلكترونية وحماية ديناميكية محليا. والنتيجة قدرة على يمكن قول استبدال الخسائر بسرعة، وإرسال دفعات جديدة من الدبابات والمركبات إلى الجبهة كل شهر تقريبا. والمفارقة أن العقوبات التي أرادت إبطاء صناعة الدفاع الروسية دفعتها إلى تسريع وتيرة التطوير والاكتفاء الذاتي. وهنا تبرز المقارنة المثيرة: دبابة تي 90 أم ضد دبابات الناتو. من الناحية النظرية تمتلك دبابات ليوبارد 2 الألمانية وأبرامز الأمريكية تفوقا إلكترونيا وأجهزة رؤية متقدمة وأنظمة تسديد أكثر دقة. لكن على أرض الواقع تبين هذه الدبابات تحتاج إلى دعم لوجستي ضخم، شاحنات وقود متخصصة، معدات إصلاح ثقيلة، وطرق معبدة لتتحرك بفاعلية. في المقابل التي 90 أم مصممة لتعمل في الظروف الصعبة، في الوحل، في الثلج، وعلى جسور مدمرة أو طرق ترابية. وإحدى المفارقات أن دبابات أبرامز الأمريكية التي دخلت أوكرانيا في عام 2020 لم تستمر طويلا. تقارير ميدانية أشارت إلى أن أصبحت أهدافا سهلة للطائرات المسيرة الروسية بسبب بصمتها الحرارية الكبيرة. أتذكر أيضا أنه كان هناك مشكلة تعاني منها هذه الدبابات، هي تعرضها للوحل الأوكراني بشكل كبير، ما يحتاج إلى تنظيفها كل عدة ساعات، أكثر من 12 ساعة كما كنت أذكر. الحادثة تحديدا ما اضطر لسحبها لأنها لا تعمل تحديدا في جبهة كوبيانسك، كانت في تلك الجبهة تعمل هذه الدبابات. وبعضكم سألني في حينها حول هذه الدبابات وأجبتهم بهذا الجواب. فيما يتعلق أحبائي، هذه الحرب ليست مباراة بين الدبابات فقط، هي حرب بين الدبابات وأسلحة أخرى أيضا. دبابة بمواجهة الطائرات المسيرة، بمواجهة الذخائر الموجهة، مواجهة صواريخ جافلين ولاو، وحتى أقوى الدبابات معرضة للقصف. لهذا بدأ الروس في نشر أنظمة تشويش إلكتروني صغيرة تركب على أبراج الدبابة لعرقلة إشارات توجيه المسيرات. وبعض الوحدات تستخدم شبكات معدنية واقية، يعني لاحظتم في الصور كيف يضعونها لتنفجر القذائف قبل أن تصل إلى البرج. قد تبدو بدائية لكنها تثبت فعاليتها أكثر على أرض الواقع. وبدأت الكثير من يعني الشباك يجري في كل مكان كما تلاحظون، على الطرقات، على النقاط الدفاعية، على المركبات، على اختلافها. إضافة إلى ذلك، ما يجعل التي 90 أم مثيرة للاهتمام هو أنها ليست مجرد تطوير لسلاح، بل تجسيد لعقيدة روسية جديدة بالكامل. الروس الآن لا يسعون إلى دبابة خارقة منفصلة عن غيرها، بل إلى منظومة متكاملة تجمع بين نكون قول الذكاء في استخدام التكنولوجيا التكتيكية في المعركة والحرب الإلكترونية والمعلومات الميدانية. التي 90 أم البي ام بي 30 والطائرات المسيرة التكتيكية تعمل معا كوحدة واحدة في الميدان، تنسق في الزمن الحقيقي وتتكيف مع المعركة لحظة بلحظة. أحبائي، تلك الفلسفة هي ما يعرف في العقيدة العسكرية الحديثة بالحرب الشبكية، والمفهوم الذي تسعى كل الجيوش الكبرى لاعتماده. في النهاية لا يمكن الإنكار أن المدرعات الروسية الحديثة لعبت دورا في العمليات على الأرض. نعم، أنا أعرض التقدمات وخيط السيطرة وإلى آخره، ولكن نشاهد في الفيديوهات في المعارك على الأرض من الميدان، يعني هذه أمور يعني هي تلعب دورها. لا يمكن التقدم في حال لم تكن أفضل المعدات. وطبعا أعود وأقول لكم أمرا هاما: امتلاك نفس المعدات لا يعني نفس النتيجة، فيجب أيضا العمل على موضوع من يستخدم هذه المعدات، وهذا أيضا يلعب دورا كبيرا في جعل الأمور أفضل أو أسوأ.
ببساطة أحبائي كما لاحظتم حول هذا الحديث حول المدرعات الروسية لمعرفة ما الذي حصل في الحرب، كيف أدخل الروس هذه المعدات جميعها وكيف يسعون تطويرها، وأيضا كيف حولوا العقوبات إلى فائدة لهم بدل أن تكون عائقا عليهم. هذا كان كل شيء أحبائي، أتمنى أن يكون الفيديو قد كان مفيدا لحضرتكم، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.